تقدر تتزوج على مرتك لو تخاف منها؟ اخاف منهم ما اتزوج. تخاف؟ خفت الحية. تخاف خوفة الحية. خاف خفت الحية من تزوج وحده؟ انا متزوج هواي بس كلهن ماتن، قرضتهن. وانت ظليت عدل. جا تريد تموتني وياهن؟ لا، غير انت تموت وياهن بعد يا حبيبي. كملت دراسة لو لا؟ ما مكمل دراسه. ليش ما كنت تطفر من الحائط مو؟ المهم اصير ابيض. انا ما تجيب نعال لاستيك وتموعهم قابل انا. لا، بس يقولون نفس الشيء جاي يسوي له، ماكو شيء جديد. ما جالسة لك جديد. شغل. شنو احط لك انا؟ ما تقول لي. طيب، غير كذا مضغوطه يعني من ما ظل خرا ما حطيت لك. مدرسة قال رحمه الله. المدرسة سوت المدرسة بالله، سوت بالله. واحد يروح الصبح ما حافظ يقتلونه بالشحاطة يا مدرسة. قالت ليك انت بالمدرسة؟ ايه. ليش قلت له غير تسوي كاحة شيء هذا؟ ما قاري. يعني هاي مشكلة المدرسة بيك انت ما تقرا. يعني مو على مود شغل وما شغل. لو على مود الشغل. لا خال، بطلنا طلعنا للشغل. Thank you. شنو شو سفري؟ شنو ما خاب ذات اليوم؟ لو يعطونا فتوى غير احنا نطب والله العظيم نطب على امريكا. شوف وين نطب، وين نطب، خلينا نطب. هي امريكا بصفك حتى تطب لها؟ لا عاد نطب لها من اي مكان نطب لها. إيه؟ لو يعطونا غير نتعين. أنتوا شيعة ولا سنين؟ احنا؟ ايه. احنا خوات قهوه. تضحكني واربح، راح تحكيني موقف حلو او نكتة حلوة راح تضحكني وتربح وتاخذ جائزة مقدمه من قناة هنا العراق. طبعا بالانستا هواي يطبون على الحساب مالتي، فطب لي واحد ما ادري منين دز لي بصمه، فتحتها البصمة يقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم عليكم. رديت عليه قلت له: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مصورني انا، مصورني نايمة وياه بچربايه وحده ومصورني ويهددني بيهن عندي. اسمعي. يحاسبوني. دزي لنا هذا الفيديو بس احنا ما راح ننشره. تفضل، عطني انشوده، واضح صوتك حلو. علق. ايش السالفة يا اخوان؟ اخوان، ايش السالفة؟ ما كلكم هنا ما عدم فعلا، ترى فعلا والله. نساعد المحتاجين، ابو جنة احسن من عندنا. اي محتاج يخابرني. نريد نساعدهم كلهم. اي محتاج واحد يخابرني، مو عنده سيارة وبيت ويقول انا محتاج ويتكذب، لا، اريد بالمصداقيه، اي واحد محتاج يجيني نروح نجده انا وياه. وشيله تشيل. اي، يستاهلون يعني. يستاهلون. هاي. نضيع واحنا خدام اي واحد يزورنا، يا هلا، بيتعير وتدلل، بيتعير وتدلل، ابو عيره حبيبي حبيبي حبيبي، عيره عيره حبت. الكعبة وين صايرة؟ بالنجف. بالنجف؟ ايه. لا، الإمام علي وين صاير؟ صاير بالامام العباس. يا ايه. والإمام العباس وين صاير؟ الامام علي. حيث سوف يأتي الراتب ذابلا باهتا. لا لا، بالانتظار بالانتظار، هناك انتظار. العب يا حبيبي، انا اسف والله، اعتذر حبيبي، انا اعتذر يا اعتذر. وعليكم السلام، حياك الله. قريبين منا مين؟ ها؟ قريبين. منا على يدك اليسري. إيه، منين جاي؟ أنا؟ ايه؟ والله جاي من البصرة. استريح تغدي. لا تعيش. الله عليك. لا والله. وين رايح؟ والله رايح قريبين. عندك؟ والله حمل سيارة. سيار؟ ايه. شنو السالفة عندك؟ والله مونيكان شنو؟ هاي بس. هاي صار لك ساعة تدور وين؟ اليوم ربحت قلبي يا ايمن، اليوم ربحت قلبي، my heart my heart، ايمن حسين، انا اطلب الزواج من ايمن حسين. والله زين، منو قال ايمن يقبل بيك؟ لا يقبل. ايمن. ام ايمن تقبل بيك؟ تقبل ليش؟ إيه؟ انا اختلف. انا عبالي تطبير هيك شيء، شفت وادم لازم صار على بيت يطوب يطلع من هناك كله دم. قلت انا لابو عبد الله خلنا اطبر. طبيت، وصلني السرة، طبيت والقى لك واحد ضخم طويل اقرع اللحية لهنا وبيده سيف. باوعت بيه قلت له: يا راح يطبرني؟ قال: انا فين راسك؟ قلت له: ابوي شقه غير توصل اليوم. قلت له: والله ما اخليك تطبرني. تعال بيشيل الا الحسين. قلت له: لا هو. قل لك ابو جنة الحيول ما تجي تساعدني على مود هاي ذاك الخط هذا يطلع منه دود وعقارب بالصيف، فبس ساعدني بكيفك انت، تجي ما تجي يطقك مرض، يطقك مرض فوق مرض، طبك مرض. انت جاي من طرف العروس ولا العريس؟ انت من طرف شو؟ انا من طرف العروس. انا من طرف العريس. زين هذا حفل تخرج ولدي. انا جاي اتعشى. حسب ما انا زوجته عمر عليها الكلاوات، هذا ولد وجاي يتراسل وياي ويقول لي انا بنيه. لا بنيه، كاتبت لك انا بنيه. لك انت صدق فطير، لك هذا ولد بابا. لا بنيه. لك هذا وروح ابوي ولد ولد ولد. وانت ليش مصر انه ولد؟ دباوه مو طالع لك يكتب الان. يلا تمشى، احكي بالتليفون، احكي، سوي نفسك عصبي وهيك وهذا. سوي نفسك عصبي هيك ضايج. لا ما تصير هيك، ما تصير الامور. ايه عد هيك راح تسد ابوك وهذا وما ادري شنو، قول له انا الوالي، قول له لا الوالي قوات. يا تركب لي تركب لي عندك بليزات تعطيني اقدر قصدك قصدي 200 غزة. عندك بليزات ما بيها حيل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عنوان حلقتي لهذا اليوم: حكم اللطم بالنعال. سورة الفاتحة للشهداء. يلا اقراها. شكرا يوسف. شكرا حبيبي، شكرا. أدري أنت سلوان موكين المسيحي، إيش وداك على القرآن تحرقه؟ ابن التيس ابن الصغر، شو بيك أنت مطي؟ هسه احنا مو هاي بالعراق هنا شال عين قلوبنا، أكفر دفن واسكت، شو أنت تحرق قدام العالم؟ كفرة كفرتين دفن. 2 2.5 ما اعرف. شنو 2.5؟ ما اعرف مواليدي. شو تضرط؟ والله ما اعرف. مواليدك ايش قد؟ والله 82. ايه؟ ما اعرف. شنو 2.5؟ شنو 2.5؟ ما اعرف. تقول لي بس طب وياي للجامعة خلت اتباهى بيك. قلت له عم انا استحي. قال شنو تستحي؟ انا ما استحي وانت تستحي. قلت له والله استحي. تقول لي والله اتباهى باهل الشوارب. العميد مدير الادارة بفرقة 20 خابرني قال لي ابني عندي دجاجه كاركه نايمة على القاع من الله ما عندك بيضة. قلت له سيدي تومر امر بيض موجود بس يدك تبخدني. قال ابني مبخوت. قلت له سيدي الله يقبلها لعد عبد الكريم قاسم عميد وانت عميد اكفر بربك. تخبل العميد. خوتي شطور. انا على ابوك يا ابو الخلف وجه بنت الكلب. قلت لك انت بعد لا تراسلين، انا بعد ما احكي وياك. خوش ولا؟ يلا انتهت العلاقة بعد. البشر من يموت هسه مثل غير متت انا ما متوسل هسه. ايه اموت في مال لا اضرب من حريشي بس متوسل على شيء واحد. ايه من يحطوني بالقبر خوش هذا الجسم تشوف هسه قاعد وينيد اعجابكم والما ينيد يتحول الى نفط بعدين. ايه يتحلل الى نفط الجسم هذا يصير بالتراب. نعم. لما تاخذه امريكي. على امريكا يودونه يحولونه مواد خام. مواد خام انه يبيعون على من؟ على الصين. الصين شو يسوون بي انا؟ ايه يسوون العالم بالاصبع يبيعونه للعراق. مضرط العالم العالم بالاصبع. انزل بلا زحمة. ليش؟ ممكن تنزل؟ انزل رجاء. وانزل. بعد نزل. والله يا الله هاي الناس اللي وياي. والله ايش فايد. مو صوجكم، صوج يعطاكم تليفونات. ممكن تنزل لايفي. والله على الشفايف. شفايف ما عجبه. يا خشم شاسمه ما تحكي ولك وشفايف ما تحكين وشفايف سكت وشفايف عليك تليفونك. عليك هاي شنو؟ هاي الانسحاب كله من وراكم. عم طلعها الانسحاب كله من وراكم. شارع فارغ. هاي شنو؟ عمو طلعوها باع الشارع، باع الانسحاب. هاي شنو؟ السريع مال البصرة لعبتي، قطعت السيارات تقطع قطعت السيارات، لعبت السريع يا يبا، سويت السيارات طشار. هذا هو مفرفح، هو يمشي حيل هذا. لعبتي السريع مال لعبتي، هم ذولا مستعجلين، يجوز عندهم طلابه ذولا، يجوز هاي هم يمشون سرعة يعني. قطعتها السيارات كلها لعب. حلاتك انت ناجح السنة، ناجح؟ اذا ناجح والحسين اذا انا موجود وانت جبت الشهادة ناجح، لك ربع كامل ابد، بعد شو تريد؟ ربع غير الربع ما اعطيك والله. واذا راسب بال 43 الى قصتك، بال 43 الى قصتك. والصعب صرعى والنصر غليل، أتته الأقيلتين وتقول فرس المنون. المن حاب تعايد؟ والله العراق كله. اي والله. والله بس واحد ببالي تعبني، دمر حياتي، دمرني يعني، دمرني، تلف حياتي بحر. بس سؤال دقيق، انا هاي لازم اجي يمك يعني، هذا موضوع واذية بي، بس قل لي هاي منو اللي مدمر حياتك؟ ولد صاحبي. ايش بيه؟ دمرني. شو ايش بيه شري؟ تعبني. ايش بيه؟ غير ايش بيه؟ ما يعني اذا احرق روحي قليله بحقه. الله كريم. الله كريم. يلا تهون تعدي، الله يحفظك. هذا العقال راس الزلم يا هيبة الهيبة، هذا الوزن مالته 7 كيلوات. اي انت فوق راسك 7 كيلوات. عقال راس الزلم هي هيبة الهيبة، يا عقال راس الزلم هي هيبة الهيبة، يا هيبة الهيبة. وهبة يظل اسم عثمان وادري الهسه تشرب ماي من ترك. ما شاء الله. تصور انت تصور؟ لا ما اصور، بس هي كاميرا مفتوحة. يلا منو قابل؟ منو ماجد الرومي؟ دا اصور؟ شنو؟ صور عادي والله ما تخوف قوطيتي. اي نعم دا اقول لك قوطيتي. بس يا اخي ادبا واحتراما، هسه انت سكران، انا ما اقدر، انا معلم. يعني هذي دا تشوفني دا طوطه لو دا سيارة تميل يمنى ويسرى. انا معلم مال روضة. إيه؟ السكران والطفل ما عاندهم. نعم. تدري انا بصف ثاني ابتدائي ضربت المعلم؟ اي خلف الله عليك، تربيتك الطيبة. اي شنو نيو؟ يا بقول نيو. وشنو نيو؟ ادري شنو؟ قول نيو نيو نيو. وش تستفادين من اقول نيو؟ لا هاي يعني كلمة حلوة. اي مو اقول لك احبك وتحبيني، بعد شنو نيو؟ هاي نيو. لا هاي نيو يعني نيو مال مثقفين. المجاري، فإنهم يسوون شو اسمه اللي يسوون المجاري في الشتاء ولا يسوونها في الصيف، وكل عام جديد، كل عام وأنتم بخير، يسوون هذه المجاري، ونحن لا نعلم لماذا، وقطعوا أرزاق هذه العالم البريئة اللطيفة. نويت أن أزور سيدي ثانية على حب الحسن والحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. نويت على حب أبي الفضل. اللهم صل على محمد وآل محمد. نويت أن أزور سيدي. الرابعة على حب فاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد وآل محمد. الخامسة بأعلى الأصوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. نويت أن أزور سيدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. السابع على قضاء الحوائج. الله. بعد عينك الله يحفظك. بعد عينك خير ضيقيني. شلونكم زينين؟ الحمد لله. الحمد لله خير. تمرين على بيت كثير. بعد عينك ضيقيني. عاد روحي. نعم راعي البنات انطيهن مجال، مثل تحكي وياك، تسولف لك، يعني جاي مرات احس بيك يعني شويه ما تنطيهن مجال. وين الورد اليوم؟ ماكو ورد. لا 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 الا النظاره. خرب. خاصة من النظارات ينضغطون بالزايد يموتون. طبعا ينضغطون والله. تخبل. غير انا هيبه، غير انا القمر. أحد يبدأ بالأسبوع بعد الجمعة مباشرة، ما في سبت. الأحد يأتي بعد الجمعة مباشرة. أحد، اثنين يوم الثاني، ثلاثاء يوم الثالث، أربعاء يوم الرابع، الخميس يوم الخامس، ونضع السديس قبل الجمعة، بين الجمعة والخميس قبل الجمعة اليوم السابع هو السديس. فتصبح أيامنا أحد، اثنين، ثلاثاء، أربعاء، خميس، سديس، جمعة. شنو سبت؟ حاطين سبت ورا الجمعة، مشنقضينه، خربط علينا الأرقام بالأسماء. ليش بالعراق الشرب والنرجيله والجقاير والكبسه رخيصه، بس ليش العلاج غالي؟ طبعا هاي انا شو اسمها؟ من هي؟ من هي هاي؟ هاي من هي؟ هاي من هي؟ يمكن هاي من هي؟ بس هي ما تسكري. شوفي زين من هي هاي؟ لا عيناي عجوز. من هي هاي؟ ما اعرفها. لا والله. سلمي عليها. اسمها عباس. هاي ام عباس. هاي شو اسمها هاي؟ ام عباس. ام عباس؟ صحيح يقول شلونك ام عباس؟ شلونك ام عباس؟ هلا عيني هلا. هلا. هلا.